سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الساعة دلوقتي 6:30 والحمد لله، يعني كنت مظبط منبه على الساعة 6 بس صحيت 4:15 تلقائيا كده من نفسي عشان كنت نايم بدري بصراحة. ولكن أنا صاحي النهاردة قررت إن أنا أعيش اليوم كله بشكل مثالي بحت. قررت أكون مثالي جدا النهاردة بأقصى طريقة ممكنة وأحسن طريقة ممكنة. فدلوقتي المفروض هبحث وأشوف الشخص المثالي ده بيبقى عامل إزاي أو يوصل لفين، واحاول اعمل كل ده النهارده ان شاء الله. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا عايز اوريكم حاجه نوعا ما ممكن تكون كبيرا. مضحكه شويه وانا بعمل سيرش، يعني مثلا لسه بعمل سيرش بالعربي فلسه ما دخلتش على الحته الاجنبي بقى. بس بصراحه مش حابب حته الاجنبي دي علشان عندهم عاداتهم وتقاليدنا غيرنا بشكل مبالغ فيه يعني، ومش لازم نكون زيهم قوي لان احنا مختلفين عنهم في البيئه بتاعتنا، مختلفين عنهم في المناخ بتاعنا، مختلفين عنهم في كل حاجه. في حاجات كويسه فاحنا ممكن ناخد منهم الحاجات الكويسه ونسيب الحاجات اللي مش كويسه. تعالوا اوريكم حاجه هنا وانا بدور هنا كيف تكون مثاليا. اول حاجه بالخارج كن صحيا، تمام؟ واحد، دي اول حاجه. بعدين بقى خذ قسطا كافيا من النوم، اهتمي ببشرتك، يعني بيكلم هنا صيغه الانثى بقى. صففي شعرك، كوني طبيعيه، ارتدي طبقا للمعايير. اتنين، بالداخل كن واثقا، اهو راجل اهو. بعدين ابتسمي، كوني صحيه، تعلمي ان تحبي نفسك، افتحي عقلك. فانا مش عارف هو هنا علشان الراجل يكون مثالي بيعمل خطوة واحدة بس، وعلشان بنت بتعمل اكتر من خطوة ولا لأ. مش عارف بصراحة، بس الموضوع غريب يعني. اول مرة بيكلم راجل، تاني مرة بيكلم بنت. ما علينا هنكمل سيرش بعدين بقى نرجع نشوف هنعمل ايه في اليوم كله. الشخص المجهول ده لما جيت اشوف في كورة قالك هنا انا قررت ان انا انظم حياتي لمدة 4 سنين الجايين، والبتاع دي من 3 سنين، يعني هو كاتب المقالة دي من 3 سنين. معرفش بقى هو وصل لحتة كويسة ولا لا بصراحة. فأتمنى إن احنا نعرف نحافظ على ده لمدة يوم واحد بس، مش لمدة 3 سنين أو 4 سنين. فليتس تراي. لله في الآفاق آيات لعل أقلها ما قد إليه هداك. الكهرباء قطعت، مش عارف أعمل إيه دلوقتي. أقوم أفطر. مفطرتش. عيناك يا أيها الماء المهين، من الذي سواك؟ ومن الذي في ظلمة الأحشاء قد والاك؟ يا نطفة بقرارها قد صورت، من ذا الذي تخيل تبقى بتحاول تبقى شخص مثالي لمدة يوم واحد فيقوموا قاطعين النور. كنت طالع اكل بلح في البلكونه، النور جه. الفكره كلها في اننا لما نيجي نبقى اشخاص مور برودكتيف، فكره ان انت اصلا تكون شخص مثالي لازم تكون برضو بتعمل نفس الحاجات اللي انت بتعملها كل يوم، او المهام بتاعتك. لازم تشتغل، لازم تذاكر، لازم تعمل، لازم تدمجه مع كونك شخص مثالي. ففكره ان انت تقوم بالمهام بتاعتك العاديه خالص بشكل كويس وتخلصها كمان وانت حاسس ان انت عندك طاقه لسه والكلام ده كله، فده جزء كبير من كونك شخص مثالي. الساعة بقت 7، نحاول ان احنا نخلص بسرعة علشان نقدر نعيش باقي اليوم بشكل مثالي. حاجة دلوقتي ادركتها ولازم اعملها، هو ان القطط اللي عندنا اتكالية جدا ولازم اقوم اكلهم دلوقتي، لان كل اللي عندنا في البيت نايمين حالا، فلازم اخد المسؤولية دي. وده اعتقد هيخليني شخص مثالي، صح؟ فانا هقوم اكلهم. معرفش ليه مش بيعتمدوا على نفسهم ويصطادوا عصافير ولا فران ولا ايا كان، بس ما علينا بقى، احنا ربناهم فيلا بينا. مبدئيا كده الحاجة كتر خيرها ويديها الصحة يا رب، عاملة لهم اكل وبتعينه في التلاجة.
متستغربوش التلاجة عندنا في البلكونة، فعامله لهم الاكل بتعينه في التلاجة، بس انا المفروض اسخنه اعتقد، فاسخنه له. 1 2 3 عمالين يصوصوا بره، فلازم نعمل لهم اكل. امي بتعمل لهم كوسه ومعاها شويه سردين. بصوا دي ولا دي زفاره يعني. في حين ان الاكل بيتسخن دلوقتي. بصراحه حوار القطط ده مسؤوليه كبيره بقى، ولازم تعتني بيهم وبتاع، وتنظف لهم وتغسل لهم ضوافرهم وتاكلهم، وبعدين لا مؤاخذه يعني بتشيل لما بيعملوها، فحوار كبير قوي بصراحه. فانا لو خدت القرار تاني، انا طبعا ما خدتش قرار اولاني يعني، هرفض بصراحة بحاول بقدر الإمكان إن أنا لما أصحى بدري وأظبط اليوم، أحاول إن أنا ممسكش التليفون بتاعي لفترة حلوة يعني قبل ما أقوم من النوم. وبما إن اليوم يوم برودكتيف ويوم فيه مثالية، معرفش بقى مثالية حقيقية ولا هتبقى فاكس في الآخر، لأن إحنا لسه مش عارف هتشوفوها ولا لأ، بس الساعة 7:30 هنشوف على نهاية اليوم طويل جدا. يعني بحاول ما أمسكش بقى الفون وكده والسوشيال ميديا والكلام ده، فإحنا قدامنا لسه وقت شوية على ما نمسك التليفون حتى. تعالوا نشوف الأكل. انا المفروض ما اسخنش الاكل قوي بصراحه عشان يعرفوا ياكلوه، بما ان الموضوع فيه زفاره، فمش عارف البس الحمراء ولا الخضراء. حمراء. نلبس الخضراء كده، نشتغل بقى. دي بقى الشوك نشيله بره. هو انا حطيت لهم السردينه كلها عادي. خايف اوريكم البتاع ده تقرفوا، بس القطط بتحب الزفاره جدا يعني. بس هوريكم عشان انتوا ايه. بصوا بس كفايه عليكم كده. هوبا توتا كانت بتنام دلوقتي اهي. التوب ما عندهم اكل اهو ولا ايه؟ يمكن عايزينه سخن، يمكن. تعال، ما اكلتيش ليه؟ تبقى قاعد كل ده بتعمل اكل للقطط، تهرس لهم وزفاره وبتاع، في الاخر هم اصلا مش جعانين، معرفش ليه. بس انا هسيبه لهم، ما كده ايه هياكلوا كده، ففاكس بقى. يمكن المشكله فيا، مش عارف. هم عامه بيحبوا امي عشان بتاكلهم، بس يمكن مشكله فيا. طيب بصوا بقى، في مقاله قريتها على موقع لينكدين دلوقتي حالا، كانت بتلخص كتاب اسمه Be a Perfect Person in Just 3 Days. خليك شخص مثالي فقط في 3 ايام. الكتاب ده بيقدم 3 نصايح او 3 حاجات تعملهم في كل يوم حاجه يعني. في اول يوم قالك ان انت هتجيب خيط وتحط في اخره كده بروكلي، وتلبس الخيط ده حوالين رقبتك، وتبقى البروكلي جايه كده هنا عندك كده، ونازل لابس زي سلسله كده اخرها بروكلي، فتحطه هنا كده وتنزل بقى تروح بيه المدرسه، تروح بيه الجامعه، تروح بيه اي حته. تاني يوم انت ما تاكلش اي حاجه خالص. اما بقى ثالث يوم ان انت ما تنامش ولا تعمل اي حاجه ولا تحاول تعمل اي حاجه خالص، تبقى قاعد كده بدون اي حاجه بتعملها. قالك لما تيجي تنزل وتلبس بروكلي حوالين رقبتك، انت بالنسبه لك دلوقتي هتاخد كميه تريقه وكميه سخريه من الناس اللي موجودين حواليك، بعديها هتبقى عادي بقى، اللي هو قشطه، اي حد هيجي يقول لك حاجه ساعتها ايا كانت اراء الناس، فساعتها انت مش هيفرق معاك حاجه. الموضوع ده برضو بيمثل لي جزء معين في حياتي يعني. انا كنت بعمل فيديوهات في الاول وبخاف انزلها حد يشوفها بتاع، مش بخاف، مقلق، مش عارف ايه كده يعني. ولكن لما جيت خدت الريسك قلت خلاص بقى انا هنشر اللينك بتاعي. اول لما الفيديوهات نزلت خلاص ما بقتش بقى مقلق وخايف. تاني حاجه لما قالك ما تاكلش لمده 24 ساعه، ما تاكلش اي حاجه خالص، قالك الدرس اللي احنا بنتعلمه من الحاجه دي هو ان انت تبقى عارف ايه التضحيات وتبني قوه عقليه وتبقى عارف انت المفروض تعمل ايه وتعملش ايه. اما بقى اخر درس في اخر يوم وهو انك ما تعملش اي حاجه خالص بما فيهم النوم. وقالك ان من المستحيل ان البني ادم يبقى قاعد ما بيعملش اي حاجه. طول ما انت قاعد هتكون بتفكر، وانت اصلا ممنوع ان انت تفكر، هتكون بتبص على حاجه معينه. انت المفروض ما تعملش اي حاجه خالص. معنى ده برضو ان انت مش هتنام 24 ساعه صاحي. انت في نهايه المطاف وكل ده هتيجي في الاخر وهتلاقي نفسك قادر وتنام وعينيك هتغمض وهتروح في النوم غصب عنك. وده بيعلمنا ان الفشل مش حاجه وحشه، الفشل هو جزء من الرحله. وفي نهايه الكتاب الكتاب بيسالك سؤال حلو جدا، انت ليه اصلا عايز تبقى شخص مثالي؟ انت بتبقى عايز تبقى شخص مثالي علشان تعمل كل حاجه بالطريقه الصحيحه. وقال لك كمان ان مش دايما لما تيجي تعمل حاجه بطريقه صحيحه او بالطريقه المثاليه جدا بيبقى شيء ممتع، وكمان هيفقدك بعض من عمليات التعلم، لان انت لما بتغلط بتتعلم، ولما بتعمل حاجه مش كويسه فبتحاول تطورها وبتبدا تتعلم وتتمرن وتتدرب، وبالتالي بتوصل لمرحله كويسه جدا. طبعا مش مرحله مثاليه ولكن بتوصل لمرحله كويسه جدا. ودلوقتي برضه قال لك ان انت هتفتقد معظم العلاقات اللي انت بتعملها في مرحله التعلم دي، وان انت تتواصل مع ناس عشان تعرف تعمل حاجه معينه، او ان انت تطلب منهم خدمه معينه او مساعده معينه. وبرضو معظم الناس مش عايزين صاحب مثالي، لان مش كل الناس مثاليه. فده كان تلخيص لمقال لسه قريه دلوقتي حالا. ولكن انا عايز ابقى شخص مثالي، عايز ابقى شخص مثالي ولو ليوم واحد، ولسه هكمل الرحله وعايز اشوف انا ممكن اوصل لفين.
او ممكن اعمل ايه طول اليوم عشان ابقى شخص مثالي. طيب بما اني المفروض ابقى شخص مثالي طول اليوم، فانا المفروض اقعد اكتب التاسكات اللي عندي كلها واخلصها كلها النهارده، وطبعا انا بكتبها على نوشن على اللابتوب بتاعي. انا هبقى بيرفكت النهارده. طيب بما ان في التاسكات المهمه اليوميه النهارده عندي هي اني اتدرب على الانجليش بتاعي، لان انا بحاول دلوقتي ان انا امبروف الحته بتاعه الكونفرسيشن سكيلز، او ان انا اتكلم مع الناس. بعمل ده عن طريق برنامج على الموبايل. ان شاء الله الفيديو بتاع الانجليزي يكون نزل او هينزل، يعني على حسب، مش عارف، بس ده بيتصور قبل الانجليزي، فمش عارف هنزله الاول ولا هنزل ده، بس يعني هتعرفوا في الفيديو ان شاء الله. فتعالوا نجرب كده نبراكتس الانجليش بتاعنا. النور قطع للمره الثانيه ودي حاجه تقرف بصراحه، مش فاهم في ايه. اوكي I think 25. Oh, thanks a lot. I'm 37, brother. Oh my god. I'm 21 by the way. 21, Yeah. mashallah. Oh, that's great. And you're from Cairo, I guess? No. Can you guess? Arabia. Yeah. Yeah, that's right. Oh. I'm from Oh. اوكي. اوكي اتكلمنا انجليزي بما فيه الكفايه. انجليزي مش انجليزي، عشان انا بقيت بطلع لساني في الذال والذين والسين والشين في كل حاجه دلوقتي. اللقاء بوظ دماغي، بس ما علينا. خلصنا تاسك مهم قوي، مهم قوي قوي بجد في اليوم، فكويس ان احنا بنخلص الصبح عشان الصبح يبقى احسن بكتير من بعد الظهر. تحس الواحد بقى بدأ خمول بقى تام. حاول اخلص بقى التاسكات عشان ابقى شخص مثالي. والجدير بالذكر ان الساعه لسه ما جاتش 9، ودي حاجه كويسه جدا جدا جدا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. طيب بما اني بعمل فلوج او بعمل تغطية لليوم كامل، يعني دلوقتي الساعة ما يقارب مش ما يقارب، هي 5:15 دلوقتي، نص اليوم تقريبا. عدينا وقت كبير قوي من اليوم كان ماشي كويس بصراحة، انا مبسوط. صحيت صحيان تقريبا بقالي كتير بسعى ان انا اصحى بدري قوي كده، وكمان مكمل يومي عادي وبتاع. فخلينا نتكلم شويه عن المثاليه، ولكن خلونا ممكن نظبط الاضاءه دي نحطها ورانا بلون كده. اوه ماي جاد، ماشي حلوه دي. طب دلوقتي علشان شخص مثالي لازم يكون في جوانب كتير قوي هو بيعملها بشكل بيرفكت قوي 100%. بمعنى صح، لازم تكون قارئ كويس قوي طالما انت بقى شخص مثالي. لازم تكون منظم، لازم تكون بتصحى بدري جدا، لازم تكون بتنام في ميعاد محدد، لازم تكون بتاخد كولد شاور او انت بتاخد دش بميه بارده يعني. لازم تكون بقى بتهتم بجسمك وتروح الجيم كل يوم، تبقى عامل الاكل بتاعك يعني بنظام سعرات حراريه معين لجسمك مظبوط عليك بالملي. تعالى دلوقتي بقى نتكلم في حته ان دلوقتي انا لو هعمل حاجه عايز احط فيها 100% من طاقتي او اطلعها بشكل كويس قوي، يعني مثلا انت شغال على البروجكت وعايز البروجكت ده يطلع بشكل جامد جدا، هتلاقي تدريجيا كده عشان تعمل البروجكت ده بشكل عالي قوي هتاثر في حاجات تانية. انت كده ما بقتش بيرفكت، ما بقتش مثالي. فنيجي نفهم بقى ان التقصير في حاجات بيقابله ان احنا بنحط الطاقه بتاعتنا والوقت بتاعنا في الحاجات التانية دي. فبس دلوقتي انا المفروض هقعد اتدرب شويه على برزنتيشن المفروض اعملها يوم الاربعاء. البرزنتيشن دي المفروض اعملها في 10 دقائق بس، لو اكتر من كده هيقولوا لي تايم اوت وهيخلوني مش هكمل بقيه البرزنتيشن. فانا المفروض اتدرب على 10 دقائق بس اعمل فيها برزنتيشن كامله. معرفش ازاي، بس انا جربت كذا مره والموضوع مش سهل. يعني مثلا ممكن اوريكم جزء من البرزنتيشن. الجزء ده هخلص تدريب، اتمنى ان انا اعرف اعمل برزنتيشن في 10 دقائق. لا حول ولا قوه الا بالله. حقيقه الموضوع مش سهل، فاضل 10 ثواني، وفي الحقيقه برضو انا ما كنتش مجهز كل حاجه. فاضل لي حوالي 1 2 3 4 ورقات او 4 سلايدات لسه ما كانش فيهم حاجه او ما قالش فيهم حاجه. فاعتقد ان انا لازم اركز على حاجات معينه واقلل حاجات معينه، ودي برضو بيدينا فكره ان انت مش هتبقى مثال. نفس والله العظيم نفس الحاجه اللي انا كنت لسه بقولها دلوقتي. فكره ان انا دلوقتي هشتغل على البرزنتيشن دي وعايز اقولها في 10 دقائق، انا في حاجات ممكن اقصر فيها الوقت مش محتاج ان انا اهتم بيها قوي دلوقتي، ولكن فكره ان انا ادي وقت لحاجه مش مهمه علشان في حاجات مهمه لازم تتعرض
بتتعرض، فده اعتقد اقوى مثال ممكن نقوله في حته المثاليه دي. طيب انا دلوقتي غيرت التيشيرت عشان كنت بصور ريل، وبصراحه الناس بدات تسال على التيشيرت ده، ليه ما بتعملش بيه الفيديوز، وازاي يعني تغير التيشيرت في الريلز والكلام ده كله. فانا رجعت لهم التيشيرت تاني عشان صورت ريل، وكده خلصنا التاسك جديد من تاسكات اليوم. انا كده بسعى للمثاليه، هنريتش اب ولا لا؟ مش عارف. فاحنا كده بنقرب من المثاليه. طيب انا هضطر اسيبكم دلوقتي عشان انا همنتج الريل وانزله. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم عايز اقول ان القراءه جزء مهم جدا بصراحه، وانا بحاول برضو ان انا اقرا كل يوم ولو على الاقل نص ساعه. نص ساعه دي بقى بتعمل صفحه، صفحتين، 50 صفحه، ايا كان، بس هي نص ساعه، وقت محدد يعني عشان التزم. ده اللي فاضل في اليوم. اعتقد اليوم كان طويل جدا بالنسبه لي. everything is good حقيقي يعني. الصحيان بدري ممتع جدا بالنسبه لي، انا بحب اصحى بدري. انا كده يعتبر يومي بيخلص يعني، فاضل بس العشاء وخلاص اصلي وانام. عايز اقول حاجه مهمه قوي، هي ان البيئه فعلا تاثر جدا على يومك وعلى انتاجيتك وعلى كل حاجه. فانت لو في بيئه كويسه مساعداك هتعرف ان انت تشتغل كويس. انت مثلا ممكن تكون بتحب ان انت تشتغل وانت في هدوء تام، او ان انت بتحب تنعزل وانت بتشتغل، فاي حركه جنبك، اي حد بيعدي من جنبك، اي صوت، اي مقاطعه ليك وانت بتشتغل هتبوظ لك المود بتاعك جدا، ومش هتعرف تكمل بقيه الشغل بنفس الورك فلو اللي انت كنت ماشي بيها. فدي فكره لازم تاخدها في حسبانك، ان معظم الناس حتى بعد فتره بيضطروا او بيلاقوا بقى ان فكره ان اطلع بره البيت، اشوف لي شقه تانية بعدين اقعد فيها، او اقعد انا واصحابي. في الغالب لما تيجي تقعد انت واصحابك يعني مثلا بيبقى كل واحد ليه اوضه، مقسمين الشقه بالايجار، الكلام ده كله. فانا حاسس ان الموضوع ده ممكن يكون النكست ستيب بالنسبه لي بصراحه، بس مش عارف بقى هل هيبقى السنه دي ولا السنه الجايه، لان في سنه كامله لسه عشان اتخرج، وده بقى ان انا اعرف ان انا اتحرك احسن واكون حر اكتر. طيب اخيرا بعد نص ساعه من القراءه اللي كنت حاسس ان انا هموت وانام بصراحه، شويه ورك اوت كده يكسروا العضلات. 8 يعني نقول 8 ونص و5، هي مش نقول، هي 8 ونص و5. فشويه ورك اوت في البيت هنا لحد ما نقرر ننزل الجيم وناخد القرار مرة واحدة كده. خلاص العشاء أذنت والحمد لله صليت العشاء. أعتقد إن أنا راضي بشكل كبير جدا عن اليوم وكل اللي حصل في اليوم ده. يوم مميز جدا بصراحة، ويوم لذيذ جدا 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 بالنسبة لي. حاسس إن أنا أنجزت فيه كتير، حاسس إن هو عدى بحاجات كتير قوي، من الساعة 4 لحد الساعة دلوقتي الساعة 9:05. خلاص اليوم بالنسبة لي بيخلص. أعتقد أنا هخش أنام دلوقتي. راضي بشكل تام عن اليوم، وممكن كمان اديله تقييم عندي على اللاب هنا. بصراحة يوم رائع جدا جدا. انا عملت تقريبا فيه كل المهام اللي عليا وانجزتها بشكل كويس جدا. حتى الفيديو ده المفروض خلاص انا خلصته. بالنسبة بقى للمثالية، للأسف مفيش حد هيوصل للمثالية دي، مفيش حد هيبقى مثالي ان هو يعمل كل حاجة بشكل صح. انا قصرت في حاجات في اليوم اكيد، انا ما عملتش حاجات صح اكيد، بس انا راضي عن اليوم، واعتقد ان احنا ممكن نستعمل النظام ده بعد كده في حياتنا. بمعنى اصح، انا دلوقتي عايز اركز على اليوم ده بس. يعني مثلا انا بحاول ان انا ابطل عادة الاستماع للاغاني والموسيقى، فانا هركز على اليوم ده بس، ان العادة دي بالنسبة لي نو ميوزك في اليوم كله. كل ما احس، انا على فكرة كمان حاسس ان انا عايز اسمع اغاني جدا. يعني وانا عايز اقوم اتمشى في الشقة، عايز اتمرن، عايز اعمل اي حاجة، حاسس ان انا عايز اسمع اغنية، حاسس ان انا طب افتح، بعدين لا افتكر ان انا ما ينفعش، انا النهارده في يوم مثالي بالنسبه لي. بفتح التليفون اروح مشغل القران. توته اللي انا كنت باكلها الصبح عماله تنام بره دلوقتي. الفكره ان هي ما كلتش الصبح، هي عايزه تخش بس ما علينا، هنتجاهلها. ففكره ان انا اعتمد النظام ده في حياتي، فان انا هي بالظبط نفس فكره ان انا هركز على اليوم. يعني انا مثلا النهارده ما ينفعش اسمع موسيقى، فانا ركزت على اليوم، انا كده حققت هدفي. بكره احاول اعمل نفس الموضوع. ممكن ناخد مثلا يوم فري في حوار بقى ان احنا نبقى برودكتيف والكلام ده كله. ماشي، احنا ما نقدرش نمشي على النظام الصارم ده مثلا كل يوم. خلاص يوم الجمعة اعمل اللي انت عايزه براحتك، بس ما تبقاش مسرف في انك بتستخدم كل حاجة انت كنت حاسس ان انت محروم منها طول الاسبوع. زي بالظبط اليوم الفري، انت ما ينفعش بقى تيجي في يوم الفري تبوظ كل اللي انت عملته طول الشهر او طول الاسبوع. فمعنى ده ان انت هتاخد وجبة براحتك وكده، ولكن مش هتفتري. فدي الفكرة، ان احنا ممكن نركز على اليوم. انا شايف ان احنا لو ركزنا على اليوم، انا اول مرة اجرب الفكرة دي، ان احنا نركز على اليوم بس. انا كل هدفي ان انا اعدي اليوم ده كان كل هدفي، وكل اللي كان في عقلي هو يوم واحد بحاول اتصرف فيه بمثالية، بحاول ان انا اطلع كل ما عندي وكل طاقتي ان انا
اعمل كل حاجه صح. فلما اجي بكره واعمل ده تحدي برضو، يوم مثالي على مده مثلا 7 ايام او 6 ايام بعدين اخد راحه، تحفه بالنسبه لي. انا ده اللي اكتشفته اصلا معاكم في الفيديو دلوقتي. فاحنا ممكن نطبق ده على اساس ان احنا هنركز على اليوم بس، مش هنركز على اي حاجه تانية. هنلاقي ان بعد فتره ان شاء الله يعني هنلاقي كل حاجه احنا عايزينها احنا بنوصل لها، او ان احنا بنحقق الحاجات دي، سواء كانت في ترك عادات او ان احنا بنحط عادات جديده في حياتنا. ده كل حاجه اليوم تقريبا. انا خلصت مبسوط جدا باليوم، وانصحكم تجربوه. ومش انصحكم، انا برشح لكم انكم تجربوا النظام ده، ان انتوا تعملوا يوم في الاسبوع على الاقل، يوم مثالي بكل ما تحمله الكلمه. تقعدوا بقى تجيبوا اخركم في كل حاجه انتوا عايزين تعملوها. انا محمد عبده، كنت معاكم في الرحله دي كلها اليوم ده كله. مبسوط ان انتوا بتتفرجوا على الفيديو، واتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا منه حاجه. شكرا ليكم جدا، انا بجد بحب تعليقاتكم قوي، بشوف التعليقات اللي انتوا كتبتوها، يعني ممتن جدا ليكم بصراحه. وشكرا ليكم. وبس كده، انا هنهي الفيديو واخش انام بصراحه، انا ميت خلاص. بس كده، شكرا ليكم اللي بتتفرجوا لحد دلوقتي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وتصبحوا على خير. سلام.